أهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ربي يلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال ان شاء الله. حلقه جديده مسلسله هذيك حياتي. غادي نبداو الحلقه ديالنا بميرفت، واخيرا خدات الورد ديالها. انا كتفكر اشنو غادي دير به. غادي يقول لها محمود نديرو شي مشروع للمستقبل. قالت ليه لا، من الاحسن نكتب كل شيء بسميت بهار. وهنا كتقول لها راه بهار تغيرت بزاف، راه كتها عندها شي مشكل. هنا محمود قال لها ما عندها حتى شي مشكل. وهنا كيفكروا ان في العشيه يتجمعوا في الدار وحتى بهار تجي معاهم. هنايا غادي نرجعو لعند ميسون بعد ما باعوا داك الذهب وخداو الفلوس. غادي يمشيو لواحد البلاصه ياخذوا بيتزا وغادي ياكلوا. وهنا غادي تفكر في الاب ديالها باش دير ليه واحد شويه. هنا غايبان ليها واحد السيد خدا واحد الجريده اللي فيها تصويرات ديال بهار وعائلتها، يعني على دنيا وداك الشيء. لا تمشي تطلب منه ديك الجريده غير 2 دقائق تتشوف. هنا غادي تجي عند الخاله ديالها وغتقول لها شوفي لاله بهار اشنو دارت، وشوفي اشنو كتبوا علينا حنا نصابه او محتالين وكنسرقوا الفلوس ديال عباد الله. ومحمود طاح في واحد العصابه اللي بغات تاخذ لها فلوسها. صافي غترجع الجريده لمولاها. اما بالنسبه لنعيمه غادي تجي لعند الياس وغادي تلقى صالح كيصايب ليه الكرسي المتحرك ديالو. هنا غادي تسول صالح وغادي تقول له واش عندك اخبار على الصديقه ديالك، يعني على على نجلاء. غادي يقول ليها لا، ما عندي حتى شي خبر عليها. غتقول له واش اتصلت بك حيت شفتكم قراب بزاف من بعضياتكم. قال لها لا، ما عندي حتى شي خبر، مشات ومن داك النهار ما شفتهاش. هنا غادي تاكد ان ما عارف والو، حيت هو عارف هي خايفه انها ان صالح لا يعرف الحقيقه ديال زينب. بالنسبه لمحمود ودخلوا هنا بغاو يديروا واحد المفاجاه لبهار، ان يكتبوا لها داك الورد اللي خدات من عائلتها هي. ولكن غادي تجي جوليا وغادي تقول لها بهار راني وجدت لك واحد المفاجاه اللي هي زوينه بزاف. من بعد غادي تطلعها لبيتها وغتقول لها كي جاتك. بهار غتعجبها البيت بزاف حيت تغيرات من الحوايج من الديكور وبزاف ديال الحوايج اخرين. غتقول لها شكرا زوينه بزاف. هنايا محمود غادي يقول لها كيفاش توجدتي هادشي كله في وقت قصير. هنايا غتقول ليه كومونديت شي حوايج وهبطت للسوق شريت شي حوايج. وهنا عاونتني فريده وفايزه توجدنا هذا البيت ديال بهار، وخصنا كلنا نتعاونوا باش نساعدوها. هنايا ميرفيت ما عجبش الحال، غادي تخرج وغادي تبعها جوليا تقول لها واش جاتك الغيره. قالت لها لا ما جاتنيش، هذيك كتبقى بنتي. ولكن جوليا قالت لها بغيتي اولا كرهتي انت ولدتيها، ولكن هي غادي تعيش معنا وانا مرت الاب ديالها وغادي نتهلا فيها. هنايا قالت لها ميرفيت انني عرفتك علاش كتخطي وعايقه بك من شحال هذه. صافي هي غادي تمشي في حالتها. هنا غنرجعوا لعند حنيفه، غادي تقول الميسون الحمد لله ملي جيتي عندنا عافاك بغيتك المعلومات كاملين على علاء. انت كتعرفي راه عجبني بزاف شفتو في لابيسين. قالت لها انت اش كديري سماك؟ قالت لها ما كندير والو حيت زينب خدامه في ديك البلاصه. قالت لها انت شنو عجبك في علاء؟ انت اصلا ما غيشوفش فيك حتى شوفه وحده. هنايا غادي تدخل زينب وغادي تطلب من حنيفه باش تسلف ليها واحد لاغوب باش تمشي بها للسهره. قالت لها بشرط خصني ان نمشي معاك. قالت لها لا ما يمكنش ليك تمشي معايا حيت غير المدعوين هما اللي غادي يقدروا يدخلوا. صافي غادي تناقروا. غتقول لها واش انت حطيتي عينيك على علاء؟ قالت لها زينب لا حتى حاجه من داكشي ما كاينه. صافي غادي تخرج وغادي تتبعها ميسون باش تاخذ منها المعلومات فين غادي يكون علاء بالضبط وفين غادي تكون ديك الحفله. هنا غادي تقول لها زينب ان الحفله غادي تكون في الفندق ديال علاء. صافي هنايا ميسون غادي تكون فرحات بزاف حيت واخيرا عرفات فين غادي يكون علاء باش تطيحوا في الفخ او لا تنجح لها الخطه اللي هي مخططها هي والخاله ديالها. هنايا غادي نرجعو لعند بهار. المهم شافت المفاجاه اللي دارت ليها ميرفيت وقالت لها اللي بغيتو نتوما تعرفوا انا ما عنديش مشكل. ومن بعد غادي تقول لها انا بغيتك كيما وجدت لك جوليا البيت حتى انا وجدت لك البيت ديالك وغادي تعجبك بزاف. وراه تحولت لديك الدار انا والصديقه ديالها، هي والصديقه ديالها زعما راها شارت الدار هي ومحمود. وبغات وكتقول لها زعما بغيتك تجي تسكني معايا، يعني ما كرهتش هاد الليله نتجمعوا نكونوا في ديك الدار وتباتي عندي. قالت لها راه كاين عيد ميلاد عند فاروق. قالت لها صافي حتى كان يسالي عيد ميلاد وندوزو ناخذوك. هنايا ميسون غادي تجري عند الخاله ديالها غادي تقول لها واخيرا اليوم الخطه غادي تنفذ، انا على عرفتو فين غادي يكون بالليل. صافي خصنا نتجمعوا ونفذوا الخطه. هنايا ميرفيت باقي كتهضر مع بنتها وفرحانه بزاف حيت غادي يتجمعوا اخيرا واحد الليله وغادي تمشي بنتها تبات عندها في دارها. داكشي علاش فرحانه. اما بالنسبه لمحمود شفناه حالته ماشي تلهي، بان لي فيه شي مريض. يعني هاد الشيء غادي نشوفوه في الحلقات المواليه. غادي تدوز عليه واحد الازمه صحيه اللي هي صعيبه بزاف. غادي نشوفوا محجوبه والاخت ديالها غادي تجي عندهم شكريه. وهنايا غادي تقول لهم بغيت غنعرف اش من السر كاين ما بين امينه
والناعمه حيت تصالحوا. قالت لها انا ما عرفتش اش من السر اللي غادي يكون بيناتهم واعوام هادي وهما مخاصمين. محجوبه قالت لهم غالبا الموضوع ملي فيه الياس غالبا امينه ونعيمه كانوا كيبغيه ربما من قبل. المهم شي حاجه بحال هذيك. المهم محجوبه لحد الساعه باقي ما عرفاش وغادي تقرر انها تمشي عند امينه باش تسولها. بالنسبه لميسون هي غادي تلقى هي وصالح والخاله ديالها وديك السيد اللي غادي ينفذ معاهم ديك العمليه ولا ديك الخطه اللي هما مخطينها. وصافي غادي يقولوا هذا هو الوقت المناسب غادي يتفقوا كل واحد وغادي يدير المهام ديالو. يعني سلطان وصالح في واحد البلاصه وديك السيد في واحد البلاصه وايضا ميسون في بلاصه اخرى. صافي غادي يتفقوا على كل شيء وصالح غادي يعطي الفلوس لديك السيد باش ينفذ المهام على اكمل وجه. صافي غادي يكون كل شيء هو هذاك على عارفين فين غادي يكون بالليل وكل شيء غادي يمشي كما هما مخططين. غادي نرجعوا لعيد الميلاد ديال فاروق غادي يكون تحسين وايضا اسماعيل يعني كل شيء غادي يكون فرحان ونشاط وعيد الميلاد غادي يدوز زوين بزاف. وايضا نديم وبهار فرحانه بزاف. غادي تقلق واحد شويه ملي غادي تشوف انيس وفاروق وايضا الام ديال فاروق غادي تصوروا صوره عائليه مع ولدهم وهنا غادي تحس فعلا بالغيره. صافي هنايا غادي نرجعوا عاوتاني لعند زينب. غادي تصل بها علا غادي يقول لها واش جبتي راسك واش غادي تجي مازال الحفله. قالت لها قال لها واش ندوز موراك باش ناخذك. قالت ليه لا انا غادي نمشي بوحدي. وقال لها ما تعطليش انا غادي نتسناك. صافي هي غادي تطلع زوينه بزاف غادي تلبس واحد لاغوب اللي غادي تجيها زوينه. صافي انا تخرج عند الام ديالها تقول لها تبارك الله ما شاء الله طلعتي زوينه ولكن بالليل ما تعطليش بزاف ورجعي في الطاكسي بلا ما تسناي الطوبيس. صافي داكشي اللي غادي يوقع تعطيها الام ديالها الفلوس فاش ترجع بالطاكسي باش ما تعطلش. هنا يكونوا وصلوا الحفله على وزينب كيرقصوا وزينب يعني فرحانه بلا قياس كترقص مع علاء ولكن غادي تكون شربانه بزاف. ما غادي تعقل على حتى شي حاجه اي حركه كديرها ما كتعقلش على راسها وما عرفاش بالضبط اشنو كدير. وعلاء مستمتع وعاجبو الحال وكيزيد يعطيها اكثر واكثر باش هكا ما تعقل على والو. اما بالنسبه للارزو يعني كي تاخذ يعني الكادوات ديال فاروق وكتفتحهم هي وياه يعني كل واحد واشنو عطاه. تحسين اسماعيل كل واحد خدا كادو. هنايا يعني خدا كادو عطاه زعما الفاروق وايضا حتى نديم غادي يعطي ليه الكادو ديالو. اما بالنسبه لبهار وايضا نيس غادي ياخذوا الكادو ديالهم غادي يعطيوه لفاروق. هنايا فاروق غادي يجلس حدا بهار وغادي يتبوسوا غادي يعنقها. ارزو ما يعجبش الحال نهائيا حيت قراب بزاف مع من بعضياتهم مازال غادي يتعمر فاروق على بهار باش ما يبغيهاش ويكرهها. عيد ميلاد غادي يدوز كما قلت لكم زوين بزاف. صافي غادي يمشيو هما وبهار وانيس غادي يبقاو في الدار. صافي ارزو غادي يدي ولدها واخا ما عجبش داك المنظر ملي غادي تشوف بهار وانيس قراب من بعضياتهم. هنايا غادي يوصل محمود وميرفيت باش ياخذوا بهار يديوها عندهم للدار او لا يعني نديها ميرفيت عندها للدار باش تبات عندها. هنايا غادي تكون فرحانه بزاف ميرفيت حيت اخيرا بنتها غادي تبات اليوم عندها. وحتى محمود غادي يقول لميرفيت يعني تصرفي عادي بلا ما تبيني البهار انك خايفه عليها او مقلقه او لا شي حاجه. هنايا غادي نرجعوا عند محجوبه ملي غتمشي عند امينه وغادي تسولها غادي تقول لها اش من السر كاين بينك وبين يعني مرت الاخ ديالي اللي هي نعيمه. قلت لها داكشي ما كيعنيكش سير قديم وصافي راه تصالحنا وتصفات القلوب. صافي ولكن غادي تصر عليها ومن بعد تقول لها هادشي ما كيخصكش نهائيا. صافي هنايا محجوبه تقول لها على سلامتك الحمد لله على سلامتك زعما ملي ما وقع لك حتى شي حاجه. تقول لها انا العمليه عرفتها ما غتنجحش والاجل ديالي راه زعما قرب. هنايا غادي نرجعوا لعند ميسون. المهم لقاو الطوموبيله ديال علا وعرفوا فين كاين. صافي كيتفقوا. هنايا الخاله ديالها قالت لها ردي البال مزيان باش تنجح ليها الخطه عندك لا تفشل حيت غادي نمشيو فيها. انايا غتشوفوا بهار كاينه في البيت ديالها اللي وجدت ليها الام ديالها جالسه غتجي عندها رفيقه وغتجيب لها كاس الحليب وغتقول لها الام ديالك اليوم عندها عيد يعني هي فرحانه بزاف. ملي نتيا معها ديما كتحلم انك تجي تباتي عندها عافاك بنتي زعما ما تكونيش قاسيه معها. هنايا غادي تجي من البيت وغتعطي ديك التصبيبيطات صغيرين ديال لي بيبي للبهار وتقول لها هادو دياولك يعني ملي كنتي يعني ملي يلاه تزاديتي بغيت نعطيهم ليك ولكن ما مكتابش. وغتعطيها واحد البيجامه تقول لها
هاكي باش تنعسي. هنايا غادي نشوفوا على اللي غادي تعدى على زينب، هي ما عقله على حتى شي حاجه، ومن بعد غادي ينوض غادي يمشي، غادي يكتب ليها واحد الرساله غادي يحطها، وايضا الفلوس غادي يحطهم حداها حيت غادي يعيط عليها، ولكن ما كايناش في هذا العالم. غادي نرجعوا من عند ميرفيت بعد ما سدات الباب، بنتها نعسات اللي هي بهار. هنايا جالسه غادا جايه في الصالون، ما عرفتش شنو كدير، اشنو غدير زعما. وهنايا كتذكر اللحظات اللي جمعتها هي وبهار، يعني كاول لقاء لها، وايضا ملي نعسات في الحضن ديالها واحد النهار، وديما كتعنقها، وديما حاسه ان قريبه بزاف لبهار اكثر من ميسون، ولكن ما عرفاش ان هذيك هي بنتها. من بعد غادي تطلع عندها وغادي تغطيها حيت ما كانتش مغطيه، ومن بعد غتنزل في حالتها. غنشوفوا ميسون غادي تتصل بالخاله ديالها، تقول لها راه هو علا يلا جا قطعي. هنا غتقول لها الخاله ديالها عافاك بنتي ردي البال مزيان صافي هنا، وغتقول لهم عافاكم استعدوا. هنا الكاميرا غادي يوجدوها وغادي كليكيو عليها، يعني كلشي كيتصور. هنايا غادي نشوفوا ميسون ملي غادي تشوف علا غادي تكرط لي الطوموبيله ديالو. وهنايا علا يقول لها اش غديري هاد الحمقى، ومن بعد غتجري وغادي يجري موراها باش يشدها هكا باش يتفاهم معها. هنايا غادي ديه لديك البلاصه اللي فيها صالح وايضا السلطان كيصوروا كل شيء. هنايا كتبقى تغوت، وهنا غيجي داك الشخص اللي اتفقوا معاه باش هكا يفكهم، باش يضربوا على يدير بحال لا ميت. وهنا كيهددوا على بداك الفيديو على اساس ان تعدى على داك السيد وقتلو، ولكن مع الاسف داكشي اللي ما خططوش ليه هو اللي غادي يوقع. غادي يدخل داك السيد، وهنا غادي يدفعوا علاء، وغادي يطيح على راسو، غادي يطيح على الجنب ديال التروطوار، وغادي يضرب راسو اللور، وغادي ينزف، وفعلا غادي يتوفى. علاء تصدم بزاف، وميسون ايضا تصدمات حيت هادشي ما خططوش ليه، فقط كان غير تمثيل، غادي يمثلوا ان هذيك السيد توفى وطاح يعني، وعلاء هو اللي قتلو. يعني هذا الشيء اللي بغاو هما، ما كانوش ناويين يقتلوه، ولكن داكشي اللي ما كانش في الحسبان وقع. علاء تصدم بزاف، وغادي يقول الميسون انه راه توفى وكل دميات وغارق بالدم. ملي قاس ليه راسو لقاه نعمه كل دميات، وغايقيس ليه واحد العرق، وغادي يلقاوه غادي يلقاه زعما توفى. يقول ميسون راه صافي مشى. ميسون فعلا تصدمت حيت هادشي ما درتوش في الحسبان. وهنا غادي تكون وصلت نهايه الحلقه ديالنا. شكرا.